نعم. يعني إذا فضيلتكم ضد المساجد الآن بهذه الكيفية وضد تربية الناس داخل المسجد بهذه الطريقة أيضا. لا أنا بس يجون الأول، احنا يعني أصبحنا في عصر الرفاهية. صرنا في عصر الرفاهية لنعمل مساجد، بس فين طب سكان المساجد؟ هذا الكلام. أدخل أي مسجد واسع في 4 يصلون على استحياء، ألا في إيه؟ سبحان الله. وبعدين حليتم مصاحفكم. المراد بحليتم يعني مصحف مذهب مزركش، مصحف مش عارف في خطيفه ونأخذه للديكور ويوضع على الرف في المكتبه في سبحان الله. وبعدين في قضيه خطيره، لو كنت اوصي ابنا لي فكتبت له وصيه، انت مثلا يعني نعم، اوصيت ابني، اوصيت محمد، اوصيت احمد نعم. ابني، اوصيت اي حد سبحان الله نعم. وكتبت له وصيه وقلت عليك بكذا وكذا وكذا وكذا، عده وصايا. خذ يا بني اذا مت نفذ الوصيه هذه. اخذت انت من احترامك لي، اخذت الوصيه وجبت علبه من الذهب او من الفضه وضعت فيها الوصيه، وكلما اشتقت الي وحننت الي بعد ان ارحل من هذه الدنيا تفتح الوصيه وتنظر وتبكي قليلا ثم تضعها. هل هذا يعجبني وانا في قبري؟ لا. ولله المثل الاعلى. الرسول ترك لنا المصحف وصايا، فاحنا زركشناه وزخرفناه وتركناه وما نفذنا ما فيه. ماذا نقول لله ورسوله؟ بالله عليك لما اقف امام الرسول كده وعملت ايه مع المصحف؟ خالد بن الوليد امسك المصحف وبكى، قال شغلني عنك الجهاد. يا الله. نحن ماذا شغلنا؟ ماذا شغلنا؟ طب خالد وكان في المعارك ونحن، وبعد التلاوة والقراءة أين التطبيق؟ أين التطبيق؟ يا ابني احنا الأمة في تيه لابد أن تعود إلى نقطة البداية مرة أخرى. لابد أن يجلس العقلاء ويدرسوا أسباب الهزائم المنكرة للأمة كي تفيق من غفلتها. ندعو الله سبحانه وتعالى في هذا الشهر الكريم. إذا زخرفتم مساجدكم وحليتم مصاحفكم فالدمار عليكم. بس هذا نذير شؤم الدمار، الهلاك. صحيح. لأن هل هناك هلاك أكثر من هلاك القلوب؟ لا يا أخي أنت اسحب واحد في الصلاة بديني ليستوي الصف يصارعك كأنما يصارع رجلا في المعركة. صحيح. يا أخي ما لأنت قلوبنا لبعض وما حن بعض لن يحن عليكم بعد إلا الرحماء. قول الرسول يعني كان مرسلا يعني. المفروض بدل من تحلية المصاحف أن نحفظها في قلوبنا وأن نعيها. تمام كده. نعم. طيب بارك الله فيك. ماذا أيضا؟ لا تقوم الساعة حتى لا يقسم ميراث ولا يفرح بغنيمة. لا يقسم ميراث. يعني أحيانا يجي الناس يقول أبويا مات من 10 سنوات وما قسمنا التركة بعد، وبعدين أخويا الأكبر لحق به، فأولاد أخويا ياخذوا. لا إله إلا الله، أنتم من 10 سنوات ما قسمتوا الميراث؟ لراحة المتوفى ولراحة الذين على قيد الحياة. مات الميت فليحيا الحي. المفروض هكذا. الله، هكذا كانت صيحة. يقول أنتم متعجلون، أنتم تبغون المال، أنتم كذا. الآن نحن نبكي على ما صدقوا إنه مات. وماله خلاص، هو ذهب وليأخذ الناس حقوقهم. أنتم مستعجلين ليه؟ وماله، العجلة في هذا الأمر عجلة خير تجوز، لازمة واجبة. النفوس متغيرة بعد ما يذهب الميت اللي كلنا نبكي عليه، اتحدنا في البكاء عليه والحزن. صحيح. ولا بعدين أجد نفسي أنا واخد بيت صغير وأخويا واخد بيت أكبر. الأخت واخدة مش عارف إيه المجوهرات بتاع أمها، والتانية مش عارف أخد. الله، النفوس ابتدي زوج دي يلا فين ميراث أبوك وهو لا دخل له بها ومش دعوة، وزوجة الابن فين؟ أخوك يضحك عليك وياخد الشركة وأنت. سبحان الله. أول ما يموت المتوفى في خلال اللحظات الأولى بعد الوفاة واستقبال العزاء خلاص، وسوف ناتي لهذا الموضوع تفصيل إن شاء الله بإذن الله يعني. لا يقسم ميراث ولا يفرح بغنيمة. حتى إيه النبي صلى الله عليه وسلم يقول إيه؟ سوف يأتي زمان يعطى الصبي 100 دينار فيستقلها. الآن يعطى هذا الآن فعلا. ما ده كلام الرسول صلى الله عليه والسلام. سبحان الله. يستقلها. أنا متخيل أنت عشان نسمعها والمشاهدين والمشاهدات نتعجب. تخيل أنت عمر بن الخطاب المستمع، هو 100 دينار يشتري نصف المدينة، فازاي الصبي ياخذ 100 دينار لكن لولا ان الرسول الصادق ولولا ان عمر موقن ان الرسول الصادق نتعجب.
صحيح. المنطق الذي لدينا الآن ألا يصدق هذا الكلام وقتها. تمام تمام. انتقل انت الى بيئه الحديث ووقت الحديث. لا يصدق. لا يصدق. 100 دينار سبحان الله. يعني لو قال يعني يعطى مليار لا يفرح، لا نصدق هذا الكلام طبعا. ما هو الناس اصحاب الملايين والمليارات لا طعم للمال عندهم. سبحان الله. لا طعم المال عندهم. هو يقول لك الشركه هذا الشهر حققت 3 مليون. طيب اين الشاي؟ وكانوا ما حدا. سبحان الله. نزعت منه حتى الفرحه بالمال نفسه. لا حول ولا قوه. ثم تاتي الغم والهموم بعد ذلك. سببه ماذا فضيلة الشيخ؟ هذا قسوه القلب والتاكد من عمران الدنيا. هو عمال يعمر في الدنيا ويخرب في الاخره. عمر الدنيا بس بمنطق الاخره. ما قلنا لك ما تعمرش، عمر يا اخي ولكن بمنطق الاخره. صحيح. اخشع. لا الله يرضى عليك يا رب. بارك الله فيك. نعم. ماذا ايضا؟ ان يصبح الولد غيظا والشتاء قيظا وفاض اللئام فيضا وغاض الكرام غيظا. جميل هذا بلاغة رسول الله صلى الله عليه وسلم يا اخي. ان يصبح الولد غيظا والشتاء قيظا وفاض اللئام فيضا وغاض الكرام غيظا. يا سلام. وغاض الكرام غيظا. طب انت عشان اهل لغه فاهم الموضوع. طب مش المشاهدين والمشاهدات لهم حقوق؟ سنسأل. طيب تفضل. ان يصبح الولد غيظا. زمان الولد كان سند. صحيح. الرجال كانوا يحبون البنين لهذا والآن للأسف. وهذه الجينات العربية يعني الجينات العربية يبدو فيها هذه القضية. نعم. إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. كمان ليس مسودا فقط. لا يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. ولذلك كان المشركون في مكة يعيبون على رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام لما مات القاسم ومات أولاده. سبحان الله. يقول هذا محمد الأبتر. فنزل عليه قول الله عز وجل إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك من أمثال أبي جهل وأبي لهب الذين يكرهونك يا محمد هو الأبتر. هو المقطوع من الخير. نعم. فأن يصير الولد غيظا بعد ما كان سند لي ومعين يصبح عاق متعب. يا الله. تقول له يمين يعمل شمال، يا ابني صلي يا ابني مش عارف، يا ابني خذ. سبحان الله. سوء تفاهم دائم بين الولد والعياذ بالله رب العالمين. والشتاء قيظا. الشتاء اللي هو البرد ينقلب الى صيف. صح. بدأ القطب الجليدي اللي في الشمال يذوب. خلاص العالم قادم على حر. العالم قادم على صيف. صحيح. طول السنة. سبحان يعني الله. وفاض اللئام فيضا يعني كثروا. اللئيم ما هو اللئيم؟ اللئيم الذي لا تدرك ماذا يريد. يعني يكلمك كلامه ويقصد امرا اخر. عامل زي قريب من المنافق. والعياذ بالله. وهذا سيء. هذا من اسوء. لا يكون المؤمن لئيما ابدا. لا ابدا. ولا للمصلحه للضروره. لا المؤمن له وجه واحد فقط. وغاض الكرام غيظا. غاضوا يعني ايه؟ غابوا كأن غاضت البحيره. تعبير جميل في الارض. غاض ذهب في الارض بعد ما كان يفيض. التعبير جاي يغاض من الايه؟ من عكس الفيض. صحيح. الفيض يفيض النهر. نعم. تفيض العين. يفيض الخير. غاض اختفى. أن يصبح الولد غيظا والشتاء قيظا وفاض اللئام فيضا وغاض الكرام غيظا عليه الصلاة والسلام. وقد حدث. صح. طيب صحيح. علامة. نعم. إذا الناس أظهروا العلم وضيعوا العمل. أظهروا العلم. إظهار العلم. وتضييع العمل وضيعوا العمل. نعم. وتحابوا بالألسن وتباغضوا بالقلوب. نعم. وتقاطعوا في الأرحام لعنهم الله عند ذلك فأصمهم وأعمى أبصارهم. طيب نشرح إظهار العلم وتضييع العمل. يعني الناس كلها تتكلم في العلم. هو يكلمك عن المصالح المرسلة ويكلمك عن درء المفسدة أفضل من جلب المنفعة. تقول الله وأنا قاعد مع ابن تيمية. كلام كويس. هذا كلام جميل. بعدين تقول له رايح فين؟ بس رايح البنك بس أخذ الأرباح. أرباح إيه يا عم؟ مش دي ربا؟ لا يا راجل دي مش ربا. الله امال قاعد تقول لي درء المفسده وجلب المنفعه فكلمني كلام كبير سبحان الله العظيم اسمعه جعجعه ولا ارى طحنا في ايه. الله اكبر. فسبحان مصيبه ان اكثر تجلس مع الناس يتحدثوا قصر الصلاه ولا بد مش عارف واختلاف العلماء. اقول له ما شاء الله. طب انت صليت الظهر؟ يقول لا. الله طب ما تتكلم عن قصر الصلاه ليه؟ يعني الذين يقولون ما لا يفعلون. بالله رب العالمين. وتحابوا بالالسن
وتباغضوا بالقلوب. نعم. صحيح. هو كلام فقط. اوعى تفكر ان تبسمك في وجه اخيك صدق يعني كده. لا لا، ده بناخدها دبلوماسيه لا هكذا. يجب ان يتبسم قلبك ليه. انشراح من الداخل. ليه؟ لان في فصلت جريه يعني ادفع بالتي هي احسن، سوره فصلت. نعم. ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم. طيب يقول لك انا دفعت بالتي احسن بس هو لم ينقلب ولي. اقول له لا، انت لو دفعت بالتي احسن من قلبك ومن داخلك، نعم، لاكرمك الله وانقلب العدو الى ولي. لكن انت تدفع باللسان. سلام. صح. الصدق مش واضح في المساله. صحيح. تمام. وتقاطعوا في الارحام. تمام. لعنهم الله عند ذلك فاصمهم واعمى ابصارهم. مش ضروري يصاب بالصنم والعمى، يصم عن سماع الحق ويعمى عن رؤيه الحقيقه. ومن كان في هذه اعمى فهو في الاخره اعمى وضل. اللي اعمى عن الحق اليوم اعمى في الاخره والعياذ بالله. سلم يا رب. لطف يا لطيف. يا رب يا رب. نعم. حديثك ذو شجون بيد أن بساط الوقت انسحب من تحت أقدامنا. إن شاء الله نكمل في حلقة غد إن شاء الله بإذن الله رب العالمين. لأن إحنا فضلنا شيء بسيط في علامات الساعة الصغرى، ندخل في علامات الساعة الكبرى لنستعد لها وليستعد لها المشاهدون والمشاهدات إن شاء الله. نعم. بارك الله فيكم إن شاء الله. مشاهدي الكرام، ترى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كبرت لديه، تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل من هانت عليه. إذا استغنيت عن شيء فدعه وخذ ما أنت محتاج إليه. نلقاكم في حلقة الغد إن شاء الله تبارك وتعالى. شكرا لحضراتكم وكل الشكر والتقدير للداعية الإسلامي الكبير فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور عمر عبد الكافي. حتى حلقة الغد نستودعكم الله. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.